كل احباب سليم عند ابو زيد المحترم يا بن سليم. ان شاء الله تظل ايامنا كلها سليم ويظل بالخير العميم. احبابنا بحب
بشر لما بكون اخوان، قلبي بحب البشر لما بكون اخوان. اللي بترضى لنفسك للناس غضبان، وقضيت عمري اقول فلان وابو فلان، وما عدت للناس برضي يوم برضاها، وثلثين شعب العرب يا حسرتي زعلان. صرنا بلدنا وحمولتنا بننسى فاف يا باي يا ابو ايهاب الاخ ويا جامع الشجعان، عند الغرم بضيوف الدار اقرا اغان، وجه الاوادم نشام الدار ابو عدنان، راية مكارم لكل زائر رفعنا ياها، وحلت علينا الديار وفلح حرب دياي بدوايا عيان، وبالمجد غام حدا لطيب هضايا يا دحية ذات العرب جودس وآب أسنان، وترشيح ترب المجد بالطيب كسوانا، وعاد حصنيه بترفع عور بالوجدان، يا ابو المهند قلوب الناس هماها، البسمه تدير توفى يا عتقة الريحان، النور يسطح كرامي من محيا او ننعم فخر العرب من خيرة البدوان، شوف الاوادم جروح الروح داواها، وكابول باق الظهر من روضة البستان، طال الاوادم مشينا بطيب ممشاها، واشفى عمر يا غلايا مثبت العمدان، بيت السواعد وخيمه ما رفعنا يا وبنضم قصيدي علي بيطرب بحوران، ملقى الخوالج جروح القلب دواء المكارم رزقها عانى واياها، ومعاوية يا هلا وشو صوتها رنان، يا دار الغول والطيب بمزاياها، وعلى حجرات العرب السادة والفنجان، عند ابو فتحي عروس المجد مجلاها. طيب بشوتكم برهان، يا ابو محمد عروش المجد ملاها، ولا اهل اجزم ربحنا يعدلوا الميزان، طاب ابو فوزي ويما ويا ما قصدناها، ونادي الحيادي وان خاطر بن زيان، حب الاوادم بخاطر ما زرعناها، وكسرى عظيمي وفيها حزوة السلطان، يا بني معروف وام اخوي بمعنى وادي يقبها علي صوتي من الوجدة يا مرطعة ضغة الامجاد طرما سلامي انا احبها صهران، بيها السلامي غلاق العرش سماها، وعرابة المجد فيها يخفق التحنان، للعاصلي يا غلا وللنبع مجراها، ولنعم اهل الوفا بيت الوفا عمران، عابك راد العرب لمحة بعثنا يا غا
عالجلس غني بصوت الطرب يا فما يا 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 نحن مع كل من تحدى وقف عند الغزالي لما ابن نصب الديوان طاع الاوادم مدى التاريخ يرعاها وساجور الغى محبي من كمان وكمان ما ظن انسان والروح بمناياها والمغار طارق يا ابن عايا بدبقت احام بيها اسود الربا بعظمك حميناها بيت ابو الهيجة على طول الزمن مهام وطمر العظيم مدى التاريخ بهواها وبكران يلي بهواها نخط القعدام يا ما ويا ما بأوادمها عمرناها مي العطار المقلدي في كل ورد جام لا بو صلاح يا عمي قد ورثنا يا با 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 حول زيود نادي علي يا ربحنا الطعام ولا نزبدات لكم تطيب مسكاها عاد غرفات العرب عن اهل عن خلان من عزوتي قيمة واجب اخذناها يا يا وطار المعاري بك بتريح التعبايات وقلبي بعادي لكل انسان عاداها يا طار الزعير دول الزمن ولخان رحم لابو صالح بهالليل رحمة با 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 وسخنين عنها أبد ما كنت أنا غفلة بالغنم والكرم والجود مغنايا وبسمة الطبعون والغابين غا الحياة والحلف طباش من الشوق والدهغة الطبعون يا ابو علي والصعب الكم لا يا انضغ الاوادم بابو خليل الهوى يبقى بخير او امان رحمه لابو النور واحفظنا وصاياها يا دار تلقيس صاح الغان بمليان وعند الزغيط ورجال الجود والناياها يا دار ادريس ابن خيال لحصايا من صلاة الوفاة الخير صلاها وضاب العودي ورغم الهم والاحزان يا ابو سعيد والغاية رفعناها يا طال عالم لما تعزف العيدان بنغمة الطيب رب العز قوام ابوي وابن الخوالد اخي ما نقبل الخدلان افطن عريق الكرامة من ثناياها لحظة راح الوفا غيط الشهد حليا يا يا بمعاوي ربنا المدعال عافاها وناديت يا حليف الكم بكرم وحسايا يا ولا طار الاصفر جموع الخير ضواها وطار الدروشي بالفرديس يا تعبان برتاح عندك جزمني يوم صرما لشحيت المواسي وبفصيح الساعايا لما عب الليل يا ربعي عرضنا آيا وطوب العظيم اغلغت عدل الميزان بقلوب ما صحبت الواجب صرعناها واعلن بالنعيم عن غم قلت غفلان ويا طار عمي محسن عن قلب محلاها وطار البهوتي ابد يا مجد غمغايان يا مجولات الطلب والفرح جناتا والحلف عند الوصف اخوانا وربحان ضغط برضاها وكان الحب مصراها ابو
قادر يجل جدنا يا من سب الجيران عالقادر مكارمهم وفناها باللي انضال الكرم حيك يا بن سكرايان عالخير طال الوفا بالحب انشانا وينك يا قزلي برحابتنا خطر قدام عدالي طلعه الواجه برحماها وساجوب القادمين الوغد والافنان والرامي يدير في عالبال محلانا ونادي المريسي بكل الخير سماها وضاغ الغرابة على الغيين بعظيم الشيايات وضاغ بوذيب ببرحان وصل معها وضاغ الحسن بالوطن بالجود والإحسايات بسم الذي عدني مصرحا ايوة مرسايا يا مطهلا ومرحبا لو مشيت الغبتان عند الجيد ما ظن الخير اخفى وينك يا سمني اخي يا ملين الصوان وينك يا سمني اخي يا ملين الصوان طيب النوايا لنا على الخير صفاها من سادة الأعيان كل القرى ربنا المطعن قواها ولا تبو نايف يا ابو الخير ولما خلايا ورحمي لم احسن بكل طيب ولدنا وقفت اوادم يا بن عمي وقفنا انا لعبود ربعي وهلا بصاحبي عنان والعود طلع جروح القلب دواها غزاوي اغي وقلتش على الوفا غفلان وضارب غاب وفيصل على الكمال ملايا وضار الصفية غدا من صور ابو العمام وضار المغربي يا ابن المن افلاقاها او بوجودكم خلتي كل الرضا كسبا يا هايا يا هايا يا ويا طار فندي دورة حب دورنا يا ابو جاسر عزيز الطال خلايا وطار صوتي علي طار صوتي علي في مهجتي شريات ولما ابو جاسر بكل الحب اغواه بالشيب بالشبايا يا عم
هاد الاوادب وكل مصير شظماها احرمتم يوف الحلف من سائر البلدان عاد بابن الخرم باليوم ندعاها اعلم بكم اخوتي يا ايها الشباب ايام بها السعادة اشتهمها أوصل علي مشهد على رجال الكرم فيكم على سطح الثريا نعتلي فيكم على سطح الثريا فاتحين ابوابنا عيلوا الضياف
وراس محلى مرتمي اقصدها من خبود عراح الكرم اهل الحقي والخير واهلي موهبي اهل العاقل والخير واهل الموهبي اهل الحقي والخير واهلي موهبي ضيوف ابو الايهاب من كل البلاد وذكر الاوادم بالهما ام جاسا طيب او طار عيسى بكفر كنا فوقنا من كرم سكنوا بقلبي وبعيوني والفؤاد سكنوا بقلبي وبعيوني والفؤاد باب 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 يا ابو علي شهد الصديق الاولي بذكر بيك انا حزني بيجلي هلا بجاسر اقصد على بقراند لما تزورها بيها برجع للتاريخ الاولي برجع للتاريخ الاولي بيها برجع للتاريخ الاولي يوم الجناد ولا ابو عباس البسكن بروح الفؤاد ورحل ابو حسين عز الغانمين راح الثنا والخير من اهل السلام راح الثنا والخير من اهل السلام عيني كريمة وشامحة لضيوفنا يا ابو سنان يوم الوغى يا سيوفنا ولا نار زمريخ اي معالي الطيب يقول تغلي بالشهر يا جفوفنا البنطي غالي بالشهر يا جفوفنا يقول تغلي بالشهر يا جفوفنا على جاردات وعلى ضمان الوصال زادت فرحت بشوف احبابي جمال وطال الجرادات من رمان الى الخليل طال العرب والجود مصنع المجال طال العرب والجود مصنع المجال يا بيت بودي بالكرم والمكرمي إلكوا على طول الليالي من الدم بدع الشفا لا ابو جمال المحترم كف الوفا والخير حطي بين مي كف الوفا والخير حطي بين مي كف الوفا والخير حطي بين مي والعيش بالطبرة الجميلة الطيبة كانت ايام املاح احلى ايامنا كانت ايام املاح احلى ايامنا حي المعود ويا حلا بالمشهد ليلي جميلي والحياة محيدة بولاد وعصابة نرفع روسنا نيران للضيفان دوم موقنين نرفع للضيفان دوم موقنين أي عين ابراهيم بعثت لقلبي سفير عند ابو باسل بالكرامة وبالضمير وضال الكرم والجود وضال الغانمين الله يديم اولاد اي عمي ميل الله يديم اولادنا اي عمي ميل سجور ابو محمود يا طيب
محبوبة غير من الشعر أحلى جودة تسلم حياة زدانة عطول المدى راح الوفا والمكرم قوة وثبوت راح الوفا والمكرم قوة وثبوت راح الوفا والمكرم قوة رجال الكرم عالغامين معودين الكرم عالغامين معودين عن الان ابو حساب عز المنطقة هذا صوتي مثل شمس المشرقة يا من زحي بالضي عطول المدى فيكم ما جدنا يا ابن عم ارتقى فيكم ما جدنا يا ابن عم ارتقى فيكم ما جدنا يا ابن عم ارتقى اولى اولاد عم الحج فوزي والكرم اهل الوفاء اهل الكرامة والعلم كل ما بشوفهم بالرضا وكل السلام قلبي بسعادة وبتجلي بابتسم قلبي بسعادة وبتجلي بابتسم يا متحلى ويا متحلى عبرضا كلماتك وكل الخلايق مقنعة الله يديمك لي مكارم والكرم نفسي لصبح للمكارم مسرعه نفسي لصبح للمكارم مسرعه نفسي لصبح للمكارم مسرعه المشكلة
موسى غمام دنيا دنيا يا بن عمي افتح الغابة تلي دنيا يا بن عمي بظلم غابة تلي فكر بخطوة من قبل حط القناة وشوفا تساوي الذيب بضاع الغنم وتنتهي مطلوب بيضة معدلية وتفرقوا الاخوان من كانوا